مرحبا بكم في قناة عاصفة الشمس. الطارق نيبيرو والنجم ذو الذنب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى أن تكونوا بخير جميعا إن شاء الله. بما أن اليوم لا توجد لا كوارث ولا ظواهر غريبة، سبحان الله، سنتطرق لظواهر غريبة كان قد عرفها عالمنا من قبل، ربما منذ سنة، ربما سنة ونصف، لأنها كانت عندي في القناة وحذفتها عندما اضطررت للتحدث عبر الصوت وليس فقط بالكتابة. دائما من أهم الظواهر التي نشاهدها وهي ظواهر في السماء. كثيرا ما تكون السماء غريبة ومدهشة، سواء عند الشروق أو عند الغروب، كما نشاهد في أمريكا. أيضا كانت هناك ظاهرة غريبة، وهي أن هناك ضفادع سامة تغزو الهندوراس. لماذا أحيانا تضطر بعض الزواحف أو الحشرات الظهور وبشكل كثيف؟ هل يكون مثلا هناك زلزال قادم أو تسونامي أو الله أعلم؟ أيضا المكسيك كما نشاهد نيزك يمر فوق البركان. دائما نشاهد هذه الظاهرة الغريبة ونتساءل ما علاقة البراكين بالنيازك؟ سبحان الله، ما السبب دائما نشاهد نيزك فوق البركان؟ أحيانا يقال بأنهم شاهدوا جسم غريب فوق البركان، ويقولون بأنهم ربما فضائيون لهم علاقة بالبركان أو يتحكمون فيه، ولكن الله أعلم. أيضا كما نشاهد سماء غريبة في اليونان، وهي سحب تسمى الماماتوس. أيضا دائما في السماء الغريبة، سبحان الله، أيضا هناك في تركيا سحب عدسية، ولطالما نشاهد مثل هذا المنظر المدهش. أيضا السحب الغريبة كما نشاهد في روسيا، سحبت اللفة فوق إحدى البحيرات. Вот он, Байкал. Ё-моё. Махом. Погода махом изменилась. Все. أيضا خسف في الإكوادور،
والغريب في هذا الخسف أنه قيل بأن هناك غازات تخرج من هذا الخسف. سبحان الله. أيضا عندما ظهر ثوران البركان في جبل إتنا في إيطاليا في صقلية، وكأنه كان هو مجرد ثوران لبركان، ولكن يظهر كأنه طائر الفينيق في السماء. سبحان الله. وطائر الفينيق هي ظاهرة غريبة لطالما شاهدناها. أيضا كما نشاهد شلال من المطر ينهمر من السماء في سلطنة عمان. سبحان الله، منظر سبحان الله مدهش. أحيانا البعض قد يقول بأنها هي ليست ظواهر غريبة لكنها أمور عادية، ولكنها بالنسبة لنا قد نشاهدها غريبة. أيضا عندما تنزل درجة الحرارة سبحان الله وتتجمد حتى الطيور كما نشاهد، كما حدث في البرازيل في منطقة بارانا. أحيانا قد تتجمد حتى الحيوانات وأيضا الملابس وحتى الناس أحيانا. أيضا منظر مدهش ورائع في اسكتلندا في السماء. أيضا كما نشاهد ما يحدث للسيارات عندما تكون درجة الحرارة مرتفعة جدا كما يحدث في الكويت، خصوصا أن درجة الحرارة أحيانا في الكويت قد تصل إلى أكثر من 50 درجة. أيضا هناك ظاهرة غريبة وهي الغليان، حيث أن الأرض تغلي، ولكن هو غليان غريب عندما يتصاعد الدخان من تحت الثلوج. وحدث هذا في ياقوتيا في روسيا، وهي أبرد المدن في العالم، ومع ذلك تصوروا ثلوج ودخان أو تجمد ودخان. سبحان الله. ظهور جسم غريب كان قد شوهد في عدة مناطق في روسيا وفي أمريكا، ولكن في النهاية أظن أنه كان ربما صاروخ أطلقته إحدى الدول. Oh, that's crazy. That is not natural. No, dude, that's a أيضا كما نشاهد no, ain't no. سحب قزحية على شكل قوس الرحمن. سبحان الله، هذه الظاهرة منتشرة تكون جميلة. أيضا في الباراغواي سحابة غريبة جميلة جدا متموجة. أيضا عندما تغزو الفئران إحدى الدول خصوصا في الصين طالما تحدث هذه الظاهرة، وكما قلنا الزواحف والطيور والحيوانات لطالما تحس بالكوارث الطبيعية قبل الإنسان. 我的天呐，为什么呀？ أيضا ظاهرة غريبة في بحر كرواتيا كما نشاهد، وهي الأضواء الزرقاء التي نشاهدها من خلال الأمواج. كل مرة سأنزل لكم فيديوهات عن الظواهر التي حدثت من قبل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.